منو؟ هاي كلها بسبب ابتعادك عن ربك وصلاتك ودينك ولهوك واغانيك. هاي ربك يحبك ويدز لك هاي الانذارات والاحلام لان يدري بيك امل للتغيير. الله وحده هو الباقي والناس كلها تغير، وراح يكشفها لك بمرور الوقت ليثبت لك ان لا حاجة ولا احتياج الا له. وبسبب ابتعادك عن الله راح تجيك مشاكل ما تعرف ليش وشلون وشنو حلها، زائد خسارة الاموال على لا شيء واهدار الوقت بدون فائدة وضياع. الله.